أسعد الله أوقاتكم أعزائي المتفرجين أينما كنتم، مباشرة من الملعب الدولي أول نوفمبر. هناك تجرى مقابلة في القمة بين فريق الحكومة وخصمه الشعب، والتي تنطلق على حدود 5 جويلية. فريق الحكومة المعروف بخطته العفيون والعصا، أما فريق الشعب المعتمد على خطة الهربة سلك. وأما الحكم هو هيئة الأمم المتحدة ONU المعروفة بسياسة غاز مقابل سكوت أم غاز مقابل lacrymogène. والحرارة معتدلة 47 درجة، لا شجرة لا حجرة. الحكم يعلن على بداية المقابلة. فريق الحكومة يحتل كل المناصب الحساسة، أما فريق الشعب ما زال يعبر على فرحة حضوره لتاريخ 5 جويلية. بن بلة يمسك بالحكم ولو واحد يتوقع هذه الخرجة، والشعب يعبر، ما زال هو يعبر على فرحة حضوره لتاريخ 5 جويلية. بن بلة يسقط بتأثير بومدين في الدقيقة 65، والذي ينتمي إلى نفس الفريق، والشعب ما فهم والو، كأنه غير موجود تماما في الملعب. بومديان لاعب خطير خطير، فرض الحراسة الفردية على فريق الشعب، ولو واحد يقدر يتحرك خلال إمساكه للحكم. أخطر اقتدرها تصريف المحروقات ويسقط في الدقيقة 78، والسبب واشرح لي، ويعوض بلاعب حور شادلي بن جديد، لاعب مفتوح من كل جهة، واللاعب مفتوح من كل جهة، في أي دقيقة تقدر تصير مفاجأة أعزائي المتفرجين. والشعب يبدأ يتنفس، وهو هو هو ما زال ما مسكش بالحكم. شادلي أهم لقطة دارها التعددية الحزبية التي فرضت عليه في الدقيقة 89، فرضت عليهم من طرف مناصري فريق اتحاد الشعب. وشادلي يخرج في الدقيقة 92 بتصفيقات الجمهور، تركا ورائه الخزينة فارغة ضربها في 100. إن للمرأة حقوق سواء ذكر أو أنثى. بوضياف من بعيد التفات للشعب ويسقط شهيد. أي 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 ولاد الحرام. وهكذا نعلن على نهاية الشوط الأول. En attendant on va boire un café chez Ali. Ali café، Ali café. ما عندهم كتاب اللي حكمنا عليه café pendant 2 ans. تشوات كانت الحاجة هادشي عقارو أدانا القهوة. باقي كان زروال ينقذ الموقف، زروال ينقذ الموقف ويقف، مازال ما قررش، واخيرا قرر. اسوأ ما قرر، اسوأ ما قرر الرجوع للوراء، الرجوع للوراء. بوتفليقة لاعب محترف، لاعب محترف في الامارات العربية، وهي يا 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 ويهدر بزاف، يهدر بزاف هذا اللاعب. قوة بدنية كبيرة، متر ودقيقة، أب لطفلين وئام وعباس المدني. بوتفليقة لومو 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 لومو، كل واحد يشوفه.